حبايبي، واهلا وسهلا في قناة سجا وسجود وداليا. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون عن مشترياتنا للعيد 2020. طبعا هذا عيد عندنا عيد فطر. نبلش بالفيديو، سووا لنا like، share، subscribe، واذا تفعلوا الجرس مشان يوصلكم كل فيديو جديد احنا بننزله، ورابط الانستغرام والفيسبوك تبعنا بصندوق الوصف، لا تنسوا تتابعونا عليه. طبعا احنا متفاعلين كثير على الانستغرام، تعالوا تابعونا. بنعمل بثات مباشر وبنعمل live على الانستغرام. بدي اقول لكم كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير بمناسبة عيد الفطر. عيد الفطر كثير قرب، ويلا طبعا هذا الفيديو حتقعد واحدة فينا اللي هي داليا، راح تورجيكم هي المشتريات العيد اول اشي، بعدين انا وسجود ترقبوا الفيديو تبعنا راح ينزل بعد داليا. ووصلوا هذا الفيديو لاكبر عدد لايكات، big big like، big big like علشان داليا. يلا سلام، خلص. سلام سجود، انا بضل. bye. انا بضل، تمام. وهلا انا انتقلت جيت هون عشان اقدر اناول داليا ملابسها. فيلا داليا نورجيكم اول لبسه لداليا. oh my God، okay هو مع بعض سيد، هو مع بعض، مع بعض مع طقم. okay كانت داليا بدها طقم اول شيء، بعدين غيرت رايي. تفضلي داليا. هاي البلوزة ما بينفعش اضل قاعدة هيك، طلع هيك cute، عجبتني. ما كان داليا حابة تجيب طقم، بعدين غيرت رايها يعني. انا جبت طقم، عجبها هذا. طلع هنا الوردة على هيك شوية ريش، طلع هنا cute كثير كثير حبيته كثير. ورجيهم البنطلون، هاي هي هيك، ها نيجي نعدلها ممكن. فهي هيك كثير كثير بتجنن، بتجنن على داليا. البنطلون طلع هنا، يعني هنا رسمة، شغلة شغلة كله بيج، يعني لبس لونه بيج. وهنا في حزام، حزام مش معلوم. فورجيهم البنطلون كله وهيك من ورا وسادة، بس عليه نقشة تحت خفيفة، فكتير حلو كمان. أنا عجبني هذا الطقم، يعني غيرت رأيي. هو هيك فكتير حلو على داليا. وطبعا ال shoes واللي هو وهنا زي ما قلت لكم هنا في حزام للبنطلون، فكتير حلو، عامل يعني look او شغل على البنطلون كتير حلو برضه. وزي ما قلنا لكم هنا في نقشة كتير حلو على داليا. على فكرة اللبس هاي كتير كتير بتجنن على داليا، فترقبوا في اول يوم العيد رح اورجيكم لبسنا واحنا لابسينه. وهلا shoes طلع هنا يعني رسمة كتير هيك بسهل علينا الرباط. يعني هو عليه رباط، نقشات خفيفة من هون زي ما انتم شايفين، هي نقشات خفيفة، فكتير كتير بجنن على داليا، والله كتير بجنن على اللبس كتير حلو. فعليه خراز هيك بيج بيجي على اللبس تبعها او بني، ومن هون نقط سودا، فكتير بجنن على داليا. حابة داليا اجيب هذه السنة عالي، فكتير كتير حلو على اللبس زي ما انتم كله بيج مع اسود. هيك كتير حلو كتير، جا على اللبس كتير. طبعا هذا ذوقي، ال shoes ذوقي بس. تمام. وهلا اللبس الثاني، هات طلع من هنا كتير البلوزة هيك زي لها رسومات كتير حلوة، والايدين طلعوا لونها بطيخي كتير بتجنن على فكرة. وسجل بالمرة في دول خصصوني. طلع هيك. تمام okay. فا okay البنطلون فعليها كتير نقشات حلوة على البلوزة، وبرضه من تحت كتير كتير بتجنن هيك. شدي دايو كتير حلوة، وهي هيك بس بس كمان. وهيك من ورا ورا سادة. البنطلون guys، البنطلون جلد. دورنا كل خزة على بنطلون جلد لداليا. أنا بدي جلد هيك. هي هيك كتير جلد، عليه نقشة خفيفة من هون، ما بعرف بس هي كتير بجنن حلو. فطلعوا كيف هي من فوق، طلع من هنا هيك سحاب، ومن هنا جياب، وهيك هي من ورا. أنا كتير عجبني. كيف مع البلوزة، ورجيني البلوزة عليه. كيف أنا بمسك البنطلون بمسك البلوزة، فكتير بجنن. هذا الثاني يوم العيد، فكتير داليا حبت، ودورنا كل خزة عشان ايش؟ عشان هذا البنطلون ما بدهاش غير جلد. ايوه كتير حلو، والبلوزة كمان كتير بتجنن. حاسة حالي هذا الفيديو المشتريات لإلي. تمام. وهلا الاكسسوارات. طبعا هلا مش اتكلم ماشي، ده اللي عصبني. شايفين قديش؟ تفضلي يا شكرا يا سجود، شكرا. okay يلا. بدها تجي تخلص. اكسسوارات زي ما انتم شايفين. هذه عجبتني كتير. هلا لها أحرف. وهلا شو الأساور؟ جبت هذه الأكسسوارات عجبتني. هم ضلوا. كانوا على الباب قلت لهم بدي اشتريهم. زي ما انتم شايفين السقوط. وهي بكلة. اللبس الأول. لا، اللبس الثاني، اللبس الثاني فيها زهر يا بنتي. هاي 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 للبس الأول، اللبس الثاني قصدي. ياي. وهاي مشط فرشاة. انت مش احنا مش احنا مش عارفين انت شو بتحكوا، مشط ولا احنا بنحكي على فرشاي. هاي لون pink كتير كتير بتجنن، فحبيت. ياي حبيت ناخذها الي. شكرا لك. وهي بدي اوريكم وش فستان، هيك فستان. وهاي الشنطة، شنطة خصر هاي. جبنا لداليا شنطة خصر. أنا عجبتني. كان بدها شنطة خصر، فهي هيك وعليها حزام برضو خصرها هيك. هيك من جوا. أوريكم من جوا. فاضية يا داليا، مش فيها إشي. قلبيها هاي. تمام، فهي كتير حلوة على اللبس الأولى. جيت أحكي لكم إيش رأيكم في لبس داليا؟ هلا بدي أبدأ بجرابين زي ما انتم شايفين، هاد cute. بس اثنين انت جايبة؟ أنا حبيت. دوشي تشني معنا. تمام. أنا نقيته. حلو. هذا عندنا البيج. والله يا داليا مطقمة، يا داليا من وراي، طقمة يا داليا من وراي. هيا أول لبس كتير حبيت اللبس، cute كتير حلو عجبني. ذوق مين أمانة؟ ذوقي وذوق ماما طبعا قال. oh my God، أنا اللي لقيت لك ال shoes، لبس التالي البلوزة اللي أنا لقيت لك إياها. بتكذب عليكم، بتكذب عليكم. لبس التالي البلوزة اللي أنا لقيت لك إياها. بتكذب عليكم، بتكذب عليكم. طبعا هذا كل لبس داليا ذوق ماما. وأنا وياها. عجبني اللبس، كان cute كتير وحبيته. وإذا عجبكم اكتبوا بالتعليقات. اكتبوا لنا بالتعليقات عجبكم لبس داليا ولا لا. وصل كمان الفيديو الأكبر عدد لايكات مثلا. big like. وصل الفيديو 200 like. 200 like. تمام. برضه كمان اكتبوا لنا بالتعليقات شو رايكم بلبس داليا، اكتبوا لنا برضه بال comment شو هل اشتريت العيد ولا لسه؟ لا لسه. وطبعا اكثر شيء عجبك يا داليا في لبسك، اللبس الاول ولا الثاني؟ اللبسين طبعا. تمام، يلا الفيديو. يلا. وبس هذا كان الفيديو اليوم، بتمنى يكون عجبكم. اذا عجبكم لا تنسوا لنا like، share، subscribe، زيتوا في الجرس مشان يوصلكم كل فيديو جديد احنا بننزله. رابط الانستغرام والفيسبوك تبعنا في صندوق الوصف، لا تنسوا تتابعونا عليه لانه اكثر شيء بنتفاعل على الانستغرام. الانستغرام بنزل كثير شغلات، وكمان بنفتح live على الانستغرام، فتابعونا علشان تشوفوا ال live اللي بنعمله. فطبعا كثير من التعليقات تطلب منا live live live، فاحنا بنعمل على الانستغرام مش على اليوتيوب. هاي الفترة بنعمل على الانستغرام، فتابعونا على الانستغرام علشان تشوفوا ال live. وكل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير بمناسبة عيد الفطر، واحنا كثير كثير بنحبكم. وكثير بدي لايكات كثير يطلع، بدي 200 like، بدي تعليقات تعلى اكثر، التعليقات تكتر اكثر. وبس بنحبكم كثير يا احلى عائلة. مع السلامة.